السلام عليكم ورحمة الله. هذا اليوم مع المفيد الأولى إعدادي دولي لاباج 91 صفحة 91. دائما مع الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون الضرب والقسمة ديال لي نومبر غولاتيف. دونك l'activité 1 calculer moins 6 plus moins 6 plus moins 6 plus moins 6. Donc l'activité 1 donc هنايا A donc moins 6 plus moins 6 plus moins 6 plus moins 6. تعلمنا في الدرس ديال لاديسيون ديال الجمع الا كان كلشي نيجاتيف حتى انا كندير نيجاتيف وكنجمع 6 بلس 6 بلس 6 بلس 6 هي موان هنايا 24. B donc on déduirait 4 fois moins 7. donc من خلال هاد الاولى هادي لاحظوا 1 2 3 4 يعني موان 6 4 المرات موان 6 4 المرات شحال لقينا موان 24 سيتادير حتى هادي موان 24. سي calculer de la même manière donc بنفس الطريقه 5 fois moins 2. اش غنديروا لها باش نحسبوها هادي هي موان 2 غنكتبوها 5 المرات بنفس الطريقه ولا نحسبوها بهذه الطريقه هذه بحال نديرهم حنا بجوج. دونك موان 2 بلس موان 2 بلس موان 2 بلس موان 2 بلس موان 2 5 المرات. دونك هي كلشي موان ونجمع 2 بلس 2 بلس 2 بلس 2 بلس 2 5 المرات. دونك هي موان هنايا 4 6 8 10 بنفس الطريقة 3 فوا موان 7. دونك هنايا هي موان 7 بلس موان 7 بلس موان 7. دونك هي موان ونجمع 7 14 21 بلا ما نديرو بحال هادي. Très bien, maintenant la deuxième question. Donc A, montrer que 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2 est égal à 1,5 fois moins 2 plus 2. Alors, on a 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2 غنحسبوها بوحدة ونحسبوا هذه ونقارنوا نشوف واش ايغال باش نكونوا بيناها. دونك هنايا عندي هدف هذا كما درنا هنايا هنا ملي ضربنا هدف هذا عطانا موان. دونك يعطيني موان ونضرب هدف هذا 1.5 اللي ضربتها في جوج غتعطيني 3 بلس هذا 1.5 في جوج هي 3. دونك لي دو نومبر اوبوزي قريناها في الدرس اللي سبق كيعطوني صفر. دابا نشوفوا هذا 1,5 فوا موان 2 بلس 2 هي 1,5 فوا ديما كنسبقوا اونتر بارونتيز دو نومبر اوبوزي هي صفر. هذا في صفر هو صفر دونك متساوي. الوغ 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2 راه هي 1,5 fois moins 2 plus 2. دونك هذه دونك دابا لا كيسيون بي. En déduire 1,5 fois moins 2. donc هنايا لقينا هذا يساوي هذا في الاول ولقيناهم كيساوي صفر بجوجهم كيساوي صفر. هذا كيساوي صفر وهذا كيساوي صفر. ما معنى ان 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2 راه كتساوي صفر. هادشي اللي لقينا في السؤال اللي كان سبق هو هذا.
حسبنا هذه لقينا صفر وحسبنا هذا لقينا صفر. اذا بما ان هذا صفر، شكون هما العددين اللي جمعناهم كيعطونا صفر؟ هما لي نومبر اوبوزي، كيكون واحد لوبوزي ديال الاخر. اذا هذا 1.2 هذا بلاتي نخلو هذا هو الاول بلس، دونك هذا 1.5 اللي ضربتها في جوج غتعطيني 3. اذا شكون هو العدد اللي نزيدو على عدد اخر ويعطيني صفر؟ هما لي نومبر اوبوزي، خص واحد يكون لوبوزي ديالو. اذا هذا بلس 3 معناه هذا غيكون لوبوزي ديال بلس 3، غيكون موان 3. Très bien, maintenant calculer de la même manière. Donc هذه جوج. Calculer de la même manière 2,3 fois moins 4 إذا هذا قال لي de la même manière، يعني بحال هذه الطريقة هذه. إذا هذا لاحظوا 1,5 fois moins 2 هو هذا، بغيت نحسبو نزدت عليه لوبوزي ديالو 1,5 moins 2 درت 2 لوبوزي ديالو، دونك حتى هذا غندير ليه لوبوزي ديالو، غنزيدو عليه دونك 2,3 fois moins 4 غنزيد عليه لوبوزي ديالو اللي هو 2,3 fois 4، هذا هو لوبوزي ديال هذا بطبيعة الحال. دابا غندير سميتو فاكتوريزاسيون، نعمل بجوج فاصلة 3 غتبقى هي موان 4 بلس 4 هي 2,3 فوا هنايا اوبوزي يعني صفر، اذا هي صفر. اذا هذا لازت عليه هذا غيعطيني زيرو، سيتادير هذا ساهل باش نحسبو المعروف. إلا ضربت هذا في هذا غيعطيني 12 نحسب واحد 8 9 تساوي زيرو. إذا شكون هما اللي كيعطيونا زيرو؟ هما لي نومبر اوبوزي. إذا اللي كان هذا بلس 9,2 يعني هذا غيكون لوبوزي ديال هذا موان 9,2. دونك هنايا درنا لا ميثود اللي قالوا لينا، واخا هي راه صعيبة شوية ولكن معليش. مزيان، ندوز دابا للعملية الثانية. دونك عندي هنايا الثانية شنو هي 4,7 fois moins 1,3. تري بيان، دونك حتى هي غندير لها نفس الطريقة، غنزيد عليها باش نحسبها، غنزيد عليها لوبوزي ديالها. لوبوزي ديال هذا هو بلس 1,3. دابا غنفاكتوريزي بهذا العامل المشترك، غيبقى موان 1,3 بلس 1,3. من طبيعة الحال هادو راه اوبوزي يعني غيعطيني صفر. اذا هاد العدد وهاد العدد عطاوني زيرو، ما معناه ان هذا بلس هذا نحسبو 4.7 في 1.3. دونك هنايا 21 14 7 4 1 11 6 1 2، دونك 6.11 شحال كتساوي؟ صفر. اذا شكون هو العدد اللي نزيدو عليه 6.11 ويعطينا صفر؟ هو لوبوزي ديالو. العدد مع لوبوزي ديالو المجموع ديما كيعطينا زيرو، سيتادير هذا هو لوبوزي ديال هذا. دونك من هادشي كامل اش غايقولوا لنا؟ بغا يقولنا لا بغيتي تضرب عدد في عدد بكل سهوله البليس في الموان كتعطينا موان، وضرب العدد في العدد، يعني هادشي كامل غتوصلوا ليه في الاخر، وهادشي غيبقى غير زايد. هي مزيان نفهموا بالطريقه هذه، ولكن لا جاتني صعيبه نفهم هذه احسن. انا غنديروا الخلاصه في الاخر باش نعرفوا كيفاش نديروا الضرب والقسمه بلا ما نصدعوا روسنا بهذا الشيء هذا. هو مزيان نفهموه، ولكن لما استعصى عليا الامر مكاينش مشكل. هنا très bien, la troisième question, donc 1A. Donc calculer moins 8 fois 2, moins 8 fois 2. donc هنايا ديما نيجاتيف. دابا هذه قاعده ديال الضرب تحفظوها
تجيكم ساهلة. نيجاتيف في النيجاتيف راه يعطيك بوزيتيف، بوزيتيف في بوزيتيف غيعطيك بوزيتيف. ديما إلا كانوا بحال بحال بوزيتيف، بحال بحال بوزيتيف. ملي يكونوا مختلفين نيجاتيف، هي الحالة الوحيدة اللي كيعطونا نيجاتيف. دونك هنا مختلفين غيعطونا نيجاتيف، ونضرب 8 في جوج هي moins 16. B, calculer de deux façons différentes. Donc, on dit moins 8 fois 2 plus moins 2 est égal. Donc, la méthode الأولى مثلا نسبق entre les crochets. Donc, نخلي هذا هنا un nombre l'opposé ديالو راه كيعطيني صفر، وأي عدد ضربته في صفر كيعطيني صفر. لا ميثود الثانية نديروها بالغوج، moins 8 fois 2 plus moins 2 est égal. دونك هنايا ندير ديفلوبمون، نضرب هذا في هذا moins 8 fois 2 plus moins 8 fois moins 2. دونك هذه تعطيني موان، نضرب 8 في 2 16، وهذه بليس الموان في الموان، قلنا موان في موان تعطيني بليس هي 16، وان نومبر مع لوبوزي ديالو راه تعطينا صفر. دونك نفس النتيجة. تري بيان. سي on déduire le résultat de moins 8 fois moins 2. Donc moins 8 fois moins 2 كما قلنا تعطيني بلس 8 fois 2 16. علاش منين جبناها؟ لحقاش قلنا هاد لا ميثود اللي درنا هادي دونك عندي هاد العدد وهاد العدد عطاوني صفر. ما معناه هذا لوبوزي ديال هذا. اذا كان هذا موان 16 هذا غيكون بلس 16، لوبوزي ديالو بلس 16. Très bien, maintenant calculer de la même manière moins 3. Donc la deuxième question, moins 3 fois moins 5. Très bien. Donc هنايا الموان في الموان plus 3 fois 5 هي plus 15. من بعد عندي moins 7 في moins 4. دونك بلا ميم مانيير عندي moins في moins تعطيني plus، وندير 7 في 4 هي plus 28. إذا لاحظتوا إلا كان موان في الموان كتعطيني بليس كما قلنا في القاعدة، موان في الموان كتعطيني بليس، موان في الموان كتعطيني بليس. Très bien, l'activité 2. Donc la question 1, Amine et Mariam décident de s'opposer des devinettes. Donc يديروا يتبادلوا الأسئلة مثلا إلى آخره. Amine شنو قال؟ trouve un nombre qui multiplié par 9 donne 63. Donc هنا واحد لو نومبر اللي ضربناه par 9 يعطينا 63. غيكون هو 7 و7 7 في 9 و 63. مريم facile, je connais les tables de multiplication. Formule une réponse probable de Mariam et donne le nombre demandé par Amine. Donc من طبيعة الحال كما قلنا donc l'activité 3, la question A. Donc هنايا بطبيعة الحال 7 fois 9 غتعطينا 63. Donc هذه هي la réponse B. Mariam, à ton tour, donne-moi un nombre qui est multiplié par 7 donne moins 6 moins 56. Amine est resté muet. يعني بقى ساكت، ما عرفش واحد العدد اللي نضربوه في 7 يعطينا moins 56. Donc réponds à la place d'Amine par un raisonnement donnant le nombre demandé par Mariam. Donc هنايا بغا واحد لو نومبر نضربوه في 7 يعطينا moins، بغا واحد لو نومبر نديرو فوا 7 يعطينا moins 56. من طبيعة الحال 8 fois 7 راهي 56.
ولكن هاد البلوس هذا خصو يكون دونك هي موان 8. Très bien. À l'aide du même raisonnement, effectuez les deux calculs suivants. Donc, il y a la deuxième question. Donc, on a 42 sur moins 6. 42 sur moins 6. Donc, il y a 42 divisé par moins 6. Donc, on a plus ou moins, le moins, ou 42 divisé par 6, il y a moins 7. Très bien. Moins 45 divisé par moins 8. Donc, il y a moins 45 divisé par moins 8. Donc, moins, le moins, rattraper plus. 45 divisé par 8, نقسمو. Donc, فيها 5 وغتبقى 5. Donc, فيها 6 fois 8 وغتبقى 2. Donc, فيها 2 وغتبقى 4. فيها 5 وغتبقى 0. Donc, 5,625. Très bien. L'activité هنا moins 7. Donc, il y a l'activité 2. C'est-à-dire 2. Donc, maintenant, l'activité 3. Donc, on considère le nombre. A, il y a moins 7 fois moins 4 fois 5 fois moins 3. Sur 2 fois moins 5, moins 6, moins 1. Donc, la première question. Donc, quel est le signe du numérateur, c'est-à-dire un numérateur de A. Numérateur هو البسط. Donc, شنو هي السين ديالو؟ بطبيعة الحال 1, 2, 3. Un des 3 signes négatifs, c'est-à-dire هو nombre impair عدد فردي غتبقى moins. Donc A. Donc هادي moins مع moins plus غتبقى moins. Donc هنايا négatif. Donc la première question négatif. Le signe donc le négatif. سالبة. هنا quel est le signe du dénominateur de A? هنا dénominateur هو التحتاني. دونك هنايا عندي موان مع الموان غتعطيني بلوس وغتبقى حيت كاينين 3 موان في موان في موان 3 1 2 3. دونك هادي مع هادي تعطيني بلوس تبقى الموان. دونك حتى هي نيجاتيف. حتى هي نيجاتيف. La troisième question. Donc, on déduire le signe de A. Donc, le signe de A. إذا في النيميراتور لقينا موان وفي الدينوميناتور لقينا موان. c'est-à-dire موان مع الموان تعطيني بليس. donc بوزيتيف. 4. calculer A. donc نحسبو هاد A هادي. donc عندي هنايا موان 7 في moins 4 في 5 في moins 3. Il y en a 2 fois moins 5 fois moins 6 fois moins 1. donc هذه العملية. donc نحسب. donc عندي هنا نحسبو مثلا كل وحدة بوحدة ولا نقدروا نديرو اختزال. donc هنايا اللي بغينا نديرو simplification عندي 5 مع 5 نختزل بهم. دونك هادشي اللي كاين 5 مع 5. دونك شنو غتبقى هنايا؟ غتبقى moins 7 في moins 8 هي plus 28 fois moins 3. وهنايا 2 في moins 6 هي moins 2 fois 6 12 fois moins 1. منين جبنا هادشي هذا؟ 2 في 6 12 وزائد في ناقص. راه قلنا في القاعدة الأولى زائد في ناقص كتعطيني ناقص. دونك ها هي القاعدة عاوتاني حداكم هنا
دونك لا كانوا بحال بحال بلوس، لا كانوا بحال بحال بلوس، لا كانوا مختلفين موان. هذه القاعدة ديال الضرب، هذه خاصة بالضرب ملتيبليكاسيون. دونك هنايا صافي. دابا بلوس في الموان، بلوس في الموان كيعطيني موان، و 28 ضرب 3، 3 في 8 24 جوج 8. هنا الموان في الموان، الموان في الموان بلوس، و 12 في 1 12. دابا موان مع بلوس، موان مع البلوس موان، و 84 نقسمها على 12 دونك موان 7. دونك الى هنا انهينا الصفحة 91. لا تنسوا لايك للفيديو. شكرا والسلام عليكم.